احمد موقفنا في الشارع مش عايز يودينا البحر. ممكن توديني البحر يا استاذ؟ هنروح دلوقتي البحر، الراجل يجي بس. لسه كده يا جماعه، بقى واقفه ومكلفه وعامله ومسويه كل دوت. وانت يا ولا ازيكم حبايبي؟ عاملين ايه؟ وحشتوني جدا، يا رب كلكم تكونوا بخير. انا النهارده بقى رايحه البحر، فقلت هبدا معاكم من اول ما اصحى من النوم لحد ما اوصل البحر، واعمل لكم فلوج جامد جدا جدا النهارده، وهصور لكم كل حاجه انا بعملها. انا صحيت بصراحه من النوم من شويه يعني، نزلت اجيب طلباتي من السوق وطلعت بقى قلت احضرها معاكم، والبس بقى واظبط كل حاجه معاكم واوريكم خطوه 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 بخطوه انا بعمل ايه. وان شاء الله اليوم النهارده يكون جميل بيكم. ما تنسوش بقى لايكات كتير وكومنتات لو الفيديو ما عجبكم، وادعوا لنا كده اليوم يكون ماشي حلو تمام. ان شاء الله يكون اليوم جميل معاكم باذن الله. صور لكم كل حاجه من اول ما انزل من البيت لحد ما اوصل البحر. استنوني وتابعوني. النهارده هعمل سندوتشات كده بسيطه. انا المره اللي فاتت كنا برضو في البحر، بس مع الاسف مصورتش. كنت عامله فراخ مشويه، هو جابها احمد خطيبي نازل معايا، جابها من بره. وانا عملت مكرونه كده وبطاطس محمره في البيت وحاجات بسيطه. فانا النهارده لا قلت لا، احنا بنجيب اكل يعني غالي من بره، فاعمل اكل في البيت احسن اوفر يعني. فجبت برجر وفراخ بانيه وهدبلها معاكم، وهعمل معاكم سندوتشات، وهعمل كل حاجه النهارده هيجي هتحصل هعملها معاكم تمام. فيلا بينا بقى نشوف هنعمل ايه مع بعض. تابعوني، لايكات كومنتات واشتركوا في القناه عشان اوريكم بقى كل جديد انا بنزله. بص بقى حبايبي، دلوقتي هعمل معاكم البانيه. ده نص كيلو انا جايباه امبارح، هشيله كده وهحط عليه شويه خل وليمون وهغسله. بصوا انا مخليه بتاع الفراخ مقطعهولي الطريقه دي كده ماشي. دلوقتي بقى هعمل ايه؟ هقول لكم بهاراتي. ده ملح، وده بصل باودر وتوم باودر وفلفل اسمر ورشه بهارات ورشه كركم تمام. مش مزوده في الحاجات دي، انا عايزه احس بطعم البانيه. اول حاجه هحط هنا بصلايه صغيره، مش كبيره، بصلايه صغيره وفيها ميه كتير، انا عايزه تبقى فيها ميه كده. واقوم جايه نازله عليها، باين كده في الصوره ولا ايه؟ بس انا اول مره اصور في المطبخ. ننزل عليها بقى بكل بهاراتي دي اهو تمام. ولو عندك خل حطي حبه، لو عندك ليمون حطي حبه تمام. انا حاطه في البانيه، حط عليه بعد ما خلصت غسيل، رحت حاطه على البانيه. همسك بقى الفراخ بتاعتي كده كده احسن. بعد ما اخلص بقى البانيه هدعك كل الخلطه دي مع بعض واحطها في التلاجة لمده ساعه، وبعد كده هصورها لكم وانا بقليها. بعد كده بقى هجيب ايه، احط كده احنا الخروجه المره اللي فاتت كنت عامله فيها فراخ مشويه مجيبينها جاهزه من بره، وانا كنت عامله المكرونه والفلفل. المره دي بقى سندوتشات. بص انا بعملها طبقه واحده بس عشان عندي احمد مش بيحبها تخينه، بيحبها كده خفيف. هعملهم بقى كلهم زي كده وارجع لكم تاني وانا بقليها. بقى عندي البطاطس على النار خلاص، ودي هحطها في التلاجة. انا عامله كمان طبقين من دول. وهرجع اخلص بقى الباقي وارجع لكم تاني. طلعت اهو البطاطس من الزيت، وكنت حاطه بقى الفراخ شويه في الفريزر عشان تجمد وتمسك نفسها، ودلوقتي هقليها معاكم في الزيت. تعالوا نشوف يلا.
انا دلوقتي هعمل الصوص بقى بتاع البرجر اللي انا هحشي بيه سندوتشات. جبت كيس كده من المايونيز، كيس ب4 جنيه، جبت حوالي 15 كيس، احطهم كلهم مع بعض وهرجع لكم تاني. كده خلاص خلصت، فضيت كل الاكياس اللي معايا المايونيز والكاتشب وعملوا لي الصوص الحلو ده. اول بقى ما اعمل برجر هحشيه معاكم وهوريكم ازاي انا بستخدمه في السندوتشات. انا طلعت الفراخ خلاص وده شكلها، ودي البطاطس، وده الصوص بتاع البرجر، وادي البرجر معايا اهو. طفوا على النار، فيها نقطه زيت، رحت حاطه فيها البرجر. هخلصهم بقى كلهم وارجع لكم تاني. انا كده خلاص خلصت البرجر، بس يعني اتلدع مني شويه. العيش اهو بتاعي هحط فيه بقى، انا عشان بصور فمش مالكه، فهحط فيه صوص وارجع لكم تاني. انا عملت اهو البرجر والصوص والطماطم وبصل، تمام. هعملهم بقى كلهم وارجع لكم تاني. خلاص كده لبست وعملت كل حاجه اهو، وحضرت الحاجه في الشنطه دي. طبعا الدنيا متكركبه بقى عشان انا بحاول اخلص بسرعه. ودلوقتي بقى هنزل واصور لكم من هناك. سلام. موقفنا في الشارع مش عايز يودينا البحر. ممكن توديني البحر ولا احنا هنروح دلوقتي البحر، الراجل يجي بس. ينفع كده؟ ينفع كده يا جماعه؟ بقى واقفه ومكلفه وعامله ومسويه كل ده وانت ولا ايه يا باشا؟ طيب ماشي، نوقف تعالوا معانا يا جماعه، اسكندريه تحفه. تعالوا يا جماعه، تعالوا. اسكندريه فعلا تحفه. كنت بتتريق ولا ايه؟ لا، مش شايفه البهار اللي احنا فيه. انا بتتريق. وعملت السندوتشات اهي، البطاطس والبحر بقى. يا احمد قاعدين بناكل واحمد اهو. الصوص بقى طعمه تحفه قوي بجد. مبسوط يا احمد؟ انا مش مبسوطه، انا عايزه اقعد في المكان اللي انا كنت عايزه اقعد فيه. البحر وصلنا يا جماعه، بس انا مش زعلانه عشان الله. بص البنانه يا احمد، البنانه اهي. عشان كنت عايزه اقعد في مكان احسن من اللي انا قاعده فيه ده. انا طبعا نزلت الميه، بس مش حابه اصور لكم نفسي لان انا احمد رافض يعني ان انا بعوم واصور نفسي. بس انا نزلت الميه البحر اهو. الاكل هناكل دلوقتي، خلاص عملنا يلا ولا ايه؟ وطبعا نزلت الميه والجو حلو قوي. خلي بالكم انا هوريكم دلوقتي لما تيجي الشارع. انا ساكنه في اخر الشارع ده، شفت العلامه الخضراء اللي هناك دي فتح الله. انا بقى ساكنه في اخر الشارع، اوريكم دلوقتي. قاعده بصراحه تحفه. بس اوحش حاجه بقى ان الفرد هنا ب100 جنيه، الفرد الواحد ب100 جنيه. كتير، مبلغ كبير. يعني لو حد هيجي مثلا عيله صعب يدفعوا له 1000 جنيه مثلا ولا 500 جنيه، كتير. بص هوريكم اليوم اهو الشارع اللي هناك ده اهو، اللي فيه علامه خضراء وده فتح الله، تمام. انا ساكنه بقى في الشارع ده لحد اخره. الشارع ده اسمه شارع 45 ولا 65 85 مين ولا
مين ولا مين القبيلة؟ صحيت من النوم لحد ما جيت هنا وصورت لكم لحظة بلحظة. لو عجبكم الفيديو لايكات كتير وكومنتات. قول لهم حاجة يا احمد بقى. دعمونا بالله عليكم، دعمونا لايكات كده وشير وسبسكرايب عشان يوصلنا شوية. لا يا ستة شوية. اكتبوا لي في الكومنتات رأيكم ايه في الفيديو دوت، وانا برضو اخر ما اخلص برضو هصور لكم عشان اخلص معاكم الفيديو. ما تجيب لنا زلابيا. شايفين بقى الحلاوة والجمال ده. خلصنا اليوم. خلصنا اليوم وتعبنا جدا. كانت ساعة جدا. هو احمد اصلا ما بيحبش الميه، يعني احمد من النوع ان هو لما بينزل الميه مثلا ساعه او ساعتين بيقول لي يلا نطلع، وانا مش بحب اطلع. ف كده يوم قعدتنا هنا. هنقعد بقى شويه هنا وبعد كده نروح. بس بصراحه اليوم كان حلو جدا بالنسبه لي. انا كسلمى اتبسطت، وانا كاحمد برضه اتبسطت عشان انا معاك. فاليوم كان حلو بجد بجد تحفه. وهنقعد بقى شويه وهروح. وما تنسوش بقى لايكات كتير وكومنتات كتير عشان تقول لكم مني كل جديد انا بقدمه. وبحبكم قوي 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 قوي. ويا رب بجد اكون النهارده اليوم كان حلو معاكم ومعايا. سلام.